ده خيار البحر ده السن اعلى درجه في الخيار اعلى درجه في الخيار ده الكيلو بتاعه بيعمل 3000 ونص الكيلو بتاعه 3 ونص ده السن اعلى درجه في الخيار تمام تمام كده وده اللي هو الطري بتاعه ايوه ده الطري بتاعه ده كده بيعمل مثلا حسبه 200 جنيه الواحد ده بيعمل 100 جنيه الواحد الطري ده بيعمل 100 يعني ممكن حد ياخده طري كده وانشفه في ناس بتيجي تاخده طري وما خدش طري انا بجففه برضه زي الشغل ده كده تمام لكن بالنسبه للكبير ده بيعمل 200 تمام وده المجفف ده الصغير بكام؟ ده الصغير ده الواحد كده ب 100 اما الكيلو بتاعه بيعمل 2000